اليوم أيها الأصدقاء سوف نتعلم فكرتين في هذا الدرس خاصة بالجمع. نحن لدينا مجال الجدول يحتوي على داتا. هذه الداتا هي السنوات والمبيعات. عندما نحن نختار حتى 2016 تجمع جميع الجداول. البرمجة التي سوف نشرحها هنا مبرمجة أنها سوف تجمع أول خلية التي هي B2، لكن مثل ما نلاحظ هنا B2، لكن الامتداد الثاني إلى أين سوف تجمع مربوطة مع خيارنا هنا. عندما نختار هنا 2017 نلاحظ أنه فقط جمع لنا من 2016 و2017. عندما نجمع فقط 2018 نلاحظ أنه فقط جمع لنا هنا. ما هي العلاقة الموجودة في هذه الخلية التي تقوم بها الصم، لكن ضمنيا يوجد دالة إندكس ودالة ماتش؟ نلاحظ أن الماتش التي هي تأخذ ما هو موجود في D2 وتبحث عنه في A من 2 إلى 5. النتيجة تقول أن ما تم اختياره هو رابع سطر. وعندما نضع الخيار ماتش مع إندكس، لأنها تقول إندكس اذهبي من B2 إلى B5، هذا هو المجال، من B2 إلى B5 وخاصة إلى السطر الرابع، تعطينا فقط 4000، أي أن آخر خلية. لكن عندما نضع F9 من B2 نقطتين أي مجال مع الدالة التي تحتوي فيها الإندكس والدالة التي تحتوي فيها ماتش، تعطينا ناتج الأرقام الموجودة في هذا المجال. يعني لنعطي مثال، إذا تم اختيار 2017 وتم وضع F9 هنا، نلاحظ أنه أعطانا المجال الأول والمجال الثاني، رقم 1000 ورقم 2000. فإذا هذا القسم مع هذا القسم عندما يدمج بF9 نحصل على الأرقام التي تطلب من الصم أن تجمعها. بهذه الحالة الصم كانت تجمع مجال معين، أما أنها تجمع من B2 وهي ثابتة إلى مجال نحن نحدده على حسب السنوات بهذه الطريقة، بمساعدة ماتش ضمنيا وبالدالة إندكس نحصل على المجال الذي سوف يجمع فيه مع B2، وفي الناتج النهائي الصم تقوم بعملية الجمع. هذه العلاقة جميلة جدا ومفيدة تهم التخصصيين. أما الفكرة الثانية أننا لدينا سنة 2016 2017 2018 2019. عندما نختار سنة معينة ونختار شهر معين، نلاحظ يعطي لنا من 2017 يعطي لنا مجموع الشهر الأول والثاني والثالث، بما معناه إذا اخترنا حتى الشهر السادس يعطينا مجموع هذا المجال كله. لنفترض نحن موجودين في قاعة لتقدير المبيعات، يمكن للمتحدث أن يتحكم في البيانات ويقول أننا خلال 3 أشهر، أول 3 أشهر من سنة 2016 حصلنا على 3، ومن سنة 2017 حصلنا على 6، ومن سنة 2018 حصلنا على 9، ومن سنة 2019 حصلنا على 12.
أما ما هو متحكم فيه أكثر يمكن للمتحدث أن يغير ويعطيه أننا في خلال 6 أشهر يعود ويعطينا الأرقام خلال 6 أشهر. إنه تحكم جميل جدا، لكن الآن سوف نعرف كيف تم التحسس أنه يأخذ هذا المجال أو يأخذ هذا المجال بعملية الجمع. طبعا تختلف الأعمدة عن الأسطر. الخانة الأولى دالة تحقق من الصحة عادية، والخانة الثانية أيضا تحقق من الصحة عادية إنها تأخذ هذا المجال، والثانية أيضا تأخذ المجال الذي يخص الأشهر. أما البرمجة الموجودة هنا ليست معقدة، لكنها منقسمة إلى قسمين: قسم يمين وقسم يسار وعلاقة الجمع. نحن عندما كنا في القسم اليسار كان محدد لنا البي 2، أما هنا نحن لم نعرف التحديد، لذلك تم وضع في هذا القسم إندكس وفي هذا القسم إندكس، داخلها ماتش وداخلها ماتش أولى وماتش ثانية لتحديد موقع السطر والعمود الخاص بالجهة الثانية. لنبدأ ونشرح. عندما نأخذ القسم الداخلي الماتش الأولى والماتش الثانية يقول إنه ما تم طلبه إنه موجود. سوف نعود إلى نفس الخيار. إنه موجود في السطر الرابع وفي العمود السادس. إذا تم التحقق على ما أذكر صح. فإذا نلاحظ أن النتيجة أصبحت أنك موجود في العمود السادس بالسطر الرابع. ماذا يهمنا هذا التحديد؟ يهمنا أننا استنتجنا ما هي الأرقام. فإذا العلاقة الأولى أعطت 4 و6، عندما نضم لها إندكس نلاحظ أعطتنا رقم 4. لماذا؟ لأن المحتوى هو 4. لكن عندما نضم الإندكس الأولى مع الإندكس الثانية لا يعطينا فقط 4، يعطينا جميع البيانات. نلاحظ أعطانا جميع البيانات الموجودة في هذا المجال كله مع النص الذي هو سنة 2016. لكن الجمع الذي هو الصم يجمع فقط الأرقام ولا يجمع النصوص، لذلك حصلنا على النتيجة المرجوة. إذا كان الاختيار الشهر 3 نلاحظ أن العلاقة هنا تعطينا فقط 3 أرقام. تم تصميم جدول بسيط ليكون الشرح مفهوم أكثر. فإذا الماتش الأولى والماتش الثانية أعطتنا أين نحن بالنسبة للسطر وبالنسبة للعمود، والإندكس تعطينا هنا 4، لكن الإندكس عندما تشمل تعطينا جميع البيانات.
وفي النهاية علاقة الصم هي التي تجمع هذه الأرقام ونحصل على ما نحن نطلبه. يمكن لهذه البرمجة أن تعوض لنا عدة جداول ليتم تصميم 2016 3 أشهر و4 أشهر و5 أشهر، لكن هنا يمكن التحكم فيها بشكل سريع ونعرف النتيجة. شكرا لمتابعتكم، ونشكر الجهة التي عرضت هذه الفكرة، وأرجو أن نلتقي غدا إن شاء الله بفكرة برمجية جديدة.